الله معكم أحبائي، نعود إلى آخر التطورات في أوروبا. في وقت تتزايد فيه التوترات بين روسيا والناتو، أعلنت ألمانيا وهولندا عن خطوة عسكرية جديدة في منطقة البلطيق قد تحمل دلالات استراتيجية مهمة لمستقبل الأمن الأوروبي. فما الذي حدث بالضبط؟ لماذا اختار الناتو منطقة البلطيق؟ وهل يمثل هذا التحرك رسالة مباشرة إلى موسكو؟ هذا ما سنتحدث حوله في هذا الفيديو. أعلنت وزارة الدفاع الألمانية أن ألمانيا وهولندا ستقيمان خلال هذا العام مقرا تكتيكيا مشتركا لحلف الناتو في منطقة البلطيق، وذلك بهدف قيادة القوات المنتشرة على الجناح الشرقي للحلف وتعزيز قدرات الردع في مواجهة روسيا. المقر الجديد سيقوده الفيلق الألماني الهولندي المشترك المعروف باسم 1 جي ان سي، وهو تشكيل عسكري متعدد الجنسيات يمتلك خبرة طويلة في عمليات الناتو، ويعد من أبرز مراكز القيادة البرية داخل الحلف. ووفقا لما هو معلن، فإن هذا المقر سيتولى مسؤولية التنسيق والقيادة العسكرية للقوات الموجودة في إستونيا ولاتفيا، وهما دولتان كما تعلمون تقعان على الحدود الغربية لروسيا، وتعتبران من أكثر الدول يمكن قول أهمية داخل المنظومة الأمنية الأوروبية. يعني وضعهم هام جدا. لكن ما أهمية هذه الخطوة؟ لفهم ذلك يجب أولا النظر إلى موقع دول البلطيق على الخريطة. إستونيا ولاتفيا وليتوانيا تقع مباشرة على حدود روسيا أو بالقرب منها، كما أنها تشكل جزءا أساسيا من الجناح الشرقي للناتو. ومنذ اندلاع الحرب في أوكرانيا زاد الحلف بشكل كبير من وجوده العسكري في هذه المنطقة، خشية توسع التوترات أو حدوث أي أزمة أمنية مستقبلية. ويمكنكم مراجعة الفيديوهات في القناة لمعرفة كل خطوة وكل تفصيل كنت قد تحدثت عنه. هناك سلسلة خاصة بأوروبا لذلك. لهذا السبب يعمل الناتو منذ سنوات على تعزيز قدراته الدفاعية في شرق أوروبا، سواء عبر نشر قوات إضافية أو إجراء تدريبات عسكرية واسعة أو إنشاء هياكل قيادة جديدة تسمح بالاستجابة السريعة لأي طارئ. المقر الجديد يندرج ضمن هذا الإطار، فبدلا من الاعتماد على مراكز القيادة البعيدة، يسعى الحلف إلى امتلاك قدرات قيادة وسيطرة أقرب إلى مناطق الانتشار العسكري الفعلي، ما يسمح باتخاذ القرارات بسرعة أكبر وتحسين التنسيق بين القوات المختلفة. ومن أبرز النقاط التي لفتت الانتباه أن مركز القيادة هذا قادر نظريا على إدارة عمليات تضم ما بين يمكن قول أو ما يصل إلى 50 ألف جندي إذا استدعت الظروف ذلك. هذا الرقم لا يعني أن 50 ألف جندي سيتم نشرهم فورا في البلطيق، لكنه يعكس حجم العمليات التي يمكن للمقر الإشراف عليها في حال وقوع أزمة أو تصعيد عسكري. بالنسبة لألمانيا تأتي هذه الخطوة ضمن سياسة أوسع تهدف إلى لعب دور أكبر في الدفاع الأوروبي بعد سنوات من التركيز المحدود على الإنفاق العسكري. فمنذ بداية الحرب في أوكرانيا بدأت برلين زيادة ميزانياتها الدفاعية بشكل ملحوظ، كما عززت مشاركتها في عمليات الناتو ووسعت وجودها العسكري في شرق أوروبا. أما هولندا فتعتبر من الشركاء العسكريين المقربين لألمانيا، ويجمع البلدين تعاون طويل في مجال القوات البرية والقيادة المشتركة داخل حلف الناتو. لكن كيف يمكن أن تنظر روسيا إلى هذا التطور؟ من المرجح أن ترى موسكو في أي تعزيز للبنية العسكرية للناتو قرب حدودها يعني خطوة غير مرحب بها، خاصة في ظل التوتر المستمر بين الجانبين منذ سنوات. وفي المقابل يعني يؤكد الناتو أن هذه الإجراءات دفاعية وتهدف إلى حماية الدول الأعضاء وردع أي محاولة أو مقاول من الطرف الآخر ضدهم. فبينما يرى الحلف أن تعزيز قواته في الشرق ضروري للحفاظ على الأمن والاستقرار، تعتبر روسيا أن توسع البنية العسكرية للناتو بالقرب من حدودها يمثل تحديا مباشرا لمصالحها الأمنية. وبغض النظر عن المواقف السياسية المختلفة التي نراها اليوم،
فإن المؤكد هو أن منطقة البلطيق أصبحت واحدة من أهم المناطق الاستراتيجية في أوروبا، وأن أي خطوة عسكرية جديدة فيها تحظى بمتابعة دقيقة من جميع الأطراف. لذلك أحاول قدر الإمكان أن أقول لكم دوما شاهدوا جميع فيديوهات القناة كي لا تفوتوا أي سلسلة. كلما شاهدتم فيديو كان هناك معلومات إضافية يعني تضاف إلى معرفتكم، وبالتالي تعطي فكرة أوضح ما الذي يحصل. إن إنشاء مقر القيادة الألماني الهولندي الجديد لا يغير التوازن العسكري بشكل فوري، لكنه يعكس اتجاها واضحا داخل الناتو حول تعزيز الجاهزية العسكرية والقدرة على الاستجابة السريعة على الجبهة الشرقية. ويبقى السؤال الأهم: هل ستؤدي هذه الخطوات إلى تعزيز الاستقرار ومنع أي مواجهة مستقبلية؟ تعقيد الوضع، الحشد أكثر، سيصعب على أي من الطرف القيام بأي أمر، أم أنها ستساهم في زيادة التوتر بين روسيا والناتو خلال الفترة القادمة؟ شاركوني آراءكم في التعليقات، ولا تنسوا الانضمام إلى القناة وتفعيل الجرس ومشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء. وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.